يا هلا والله، كيفكم؟ شو اخباركم؟ شو مسوين؟ طبعا هذه افضل التحريات اللي تكون ممكن تكون صحيحه، لان قاعده افكر انا ليش كل العدسات اللي قاعده تلبسهم نفس اللون. بس يعني ما ادري شلون صار يعني انا لا دخلت شعره في عيني، ما اقدر افتح عيني واقعد احكها طول اليوم، مضايقتني. شلون هي ما شاء الله 23 عدسه في عينها. ما حست. والله بالله انا صدق يا ربي استغفر الله. انتبهوا يا بنات، ترى في كثير بنات ينامون بالعدسات، في كثير بنات ينامون بالعدسات. واذكر قاعده اتابع واحده باليوتيوب، يوتيوبر مصريه او شيء، وتقول انه تنام بالعدسات عادي، وانا يا ويلي ودي افتح الشاشه كذا واقول لها لا تسوينها. فتخيل تقول متابعينها انها تنام بالعدسات، انه عادي، يعني العدسات مريحه وشركه كويسه فتنام فيها. بالضبط. يعني ما خطر على بالها يوما ما لما صحت ليش عيوني مو خضر؟ وين العدسات الخضراء؟ يا ربي ودي اسالها ذا السؤال، يعني ايش فكرتي فيه لما صحيتي وما لقيتي العدسات؟ كل يوم تصحين وما تلاقين العدسات في عينك. والله اني داريه. تريليون دي ام تكفين ارسل لنا المقطع خاص، اقول لكم اعرف متابعيني. والله اني داريه. تريليون دي ام تكفين ارسل لنا المقطع خاص، اقول لكم اعرف متابعيني. يا صباح الخير، كيفكم؟ شو اخباركم؟ شو مسوين؟ اوكي، انا الحين متنرفزه، مرتفع ضغطي. تدرون ليش؟ الحين تعرفون ليش. سيارتي ما ادري وش فيها، الروف معلق، ما ادري الترنك معلق، الصندوق، ولما اسوق كذا يطلع الصوت. 45 دقيقة لازم اسمع هالصوت لانه ما راح يوقف. مستفزني ودي امسك السيارة بخبطها باي مكان. يا ربي. طبعا رايحة عشان يشوفون ايش المشكلة، ومضطرة اسوقها، بس هذا الصوت كذا قاعد اسوق. انطربوا معي. الله يلعنها. واللي مستفزني اكثر موعدي الساعة 10:30 اني عشان اروح اسلم سيارة. دقيقة خليني اوقف دقيقة. ايه اقول لكم موعدي الساعة 10:30، ما ادري شلون انعم على قلبي الساعة 9 حسبتها 10، وسايقة ومستعجلة، واخر شيء بوصل 45 دقيقة مبكر، يعني ابكر. وش الكلمة الزبدة؟ تطلع لي كذا علامة انه لازم اشيك على القطعة اللي ورا بالصندوق. لما احاول افتح الصندوق معلق مو قاعد يفتح. ولما اسوق شوفوا تطلع لي علامة انه الروف مفتوح، بس الروف مو مفتوح. انهب. ابشركم صلحوا السيارة. الله على الهدوء، حتى ما حطيت اغاني عشان احس في الهدوء بالسيارة. كانت مزعجة بشكل ما ادري، كذا فجأة كذا ضربت فيوزاتها وعلقت. بس سووا شيء بالبرمجة مرة ثانية عشان ما ادري طفوها وشغلوها، ما ادري ايش سووا. الزبدة انه صلحوا لي اياها اشوف. كنت والله خايفة انه يقولون لي لازم اصلح التوب، لانه مرة صلحت التوب ب10,000 دولار. طبعا حاسه اني مهكره، ليش؟ لاني قاعده احط لكم هذه الفيديوهات. شوف انا اقول لكم، انا احب هذا النوع من الفيديوهات، يعني احب اني اسمع كلمات مثلا ايجابيه، احب اسمع اشياء ممكن يعني مثلا زي حق اليوم انه تعلمني اني ما اكون مفرطه بالتعامل مع الناس، اني اكون مثلا اسامح بزياده ولا اكون كريمه بزياده او زي كذا، عرفتوا؟ فعشان كذا يعني اللي اسمعه يعجبني احط لكم اياه، عشان يعني عارفة انه يعجبكم انتم اكثر، واكبر دليل انه كلكم تقولون لي ارسلوا المقطع. السؤال اللي يطرح نفسه، ليش تقولون لي ارسل المقطع؟ سجلوا الشاشة. ليش اقوم ارسله لكل واحد شخصيا على الدايركت؟ ترى متعب الموضوع. طرت على بالي هالاغنية. عايش
على ذكرى كانت مني، وبنادي بأعلى صوتي حبيبي ارجع. احلى اغاني عليك وبخاف يتعذب أكتر من كده، وأعيش عمري اللي جاي. حبيبي ارجع، أنا بتغيب وأنت اللي على بالي، أنت مش غالي يبقى مفيش غالي، وتسيب يا حبيبي جوايا هوايا. Mia, they're asking about you. Turn. Mia. شوف الفلتر على وجهها. ميا، عدت إليكم من جديد. تخيلوا كان عندي مكالمة على الساعة تقريبا 4. أوه ماي جاد، شوفوا الغروب. لحظة لازم أشيل الفلتر، ما ينفع الفلتر مع الغروب. عدت إليكم من شوفوا المنظر. واو سبحان الله، الألوان. Sun goes down, our spirits free. Nothing energy. Take my hand, we can go. الزبدة أقول لكم كان عندي مكالمة فوقفت على الجنب لين ما أخلص المكالمة، لأن ما أبغى أركز، يعني ما أبغى أسوق وأنا أتكلم. anyways تخيل وأنا قاعدة كذا أطالع إلا واحد صاف قدامي أوكي بالستريت باركينج، وجاء يبي يروح من المواقف إلى يلف يسار، يعني يقطع الشارع اللي كله سيارات جاية ويروح اليسار كذا. ما أدري شلون طرت على باله إنه يسوي بهالحركة. تخيلوا قدامي سوى كذا وجت سيارة بوف خبط بها. تذكرت الحادث حق البنت اللي حقتي، نفس الشيء كذا، طلعت من حيث لا أحتسب، عرفتوا؟ ليت الشرطة سألوني، والله بقعد شاهدة. هو الغلطان، أنا الوحيدة اللي شاهدت الموقف. بكل وثوق رايح من هنا لين هناك، جحا وين اذنك. الواحد يمشي كذا يطلع شوي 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 بعدين يلف، هو لا كذا سوى بيش. اهم شيء الحمد لله ما كان في اصابات، بس تقهر الحركة، يعني الحركة اللي سواها غبنتني. تذكرت على طول الحادث اللي صار معي. بس في ناس كذا يحسبون الشارع شارع ابوهم، يلفون من وين ما يبون، بيطلعون فجأة كذا زي بق. كل واحد ماشي بأمان الله فجأة يطلع لك واحد ما ادري من وين. يعني اكتشفت انه مهما كنتي شاطرة او كنت شاطر في السواقة الا ما يطلع لك واحد اهبل يصدمك حتى لو انت مو غلطان. ميا تعالي والله طلع الفلتر يضبط الكلاب. تعالي مرن كمان. يوم تخيلوا وجيهم كذا صدق. مرن كمان. وريتكم طلبت كراسي للبار جديدة أخيرا. لحظة أوريكم، شوفوا شكلها، شايفين شكلها كذا. طبعا شوفوا الغباء، لما طلبت زمان طلبت هذه، فما كنت أدري إنه في مقاسين للبار، إنه في طويل وفي قصير. فلما طلبت هذه طلعت مرة طويلة، يعني المسافة كذا بس المسافة اللي أحط رجلي فيها مرة كانت تضايق، فقمت طلبت كراسي جديدة أحسن أريح، على الأقل أقدر آكل الحين. خليني أوريكم الفرق. لحظة أوريكم الفرق. أوكي، هذه كراسي الجديدة، لما أقعد آكل زي الناس البني آدمين الطبيعيين. أوكي، 2 قاعدة بهالكرسي والذكاء الزايد اللي فيني ما قال لي إني أغيرها. هذا القديمة كنت أقعد كذا آكل، تعذيب نفسي كان. فيعني الحمد لله اشتغل الذكاء اللي ما كان شغال الفترة اللي فاتت. وطلبت كراسي جديدة، والكنبة إن شاء الله راح توصل بنوفمبر. فعشان إيش طلبت ال شيب؟ عشان كذا أتسدح وأتبطح وأنا أتابع، مع إني يعني ما عندي وقت أتابع، بس يعني إذا فكرت إني أتابع على الأقل يعني الكنبة تكون مريحة للتسدح والتبطح وبس. شكرا لكم، بس تجي الكنبة إن شاء الله أوريكم يعني.